ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده في اسرار وفوائد هنتكلم عن نبات القرنفل. شوف، القرنفل في ناس بتقول عليه فص قرنفل، في ناس بتقول عليه مسمار قرنفل، في ناس بتقول عليه قرنفل وخلاص. لكن في الخليج متعودين اللي هم يقولوا عليه مسمار، لان انت لو شفت القرنفلايه بتبقى عامله شبه بالظبط المسمار اللي بتدق في الخشب وبيمسك الخشب في بعضه. اكتر استخدام للقرنفل انا شايف اللي هو لازم يكون موجود معاك في حقيبة السفر بتاعتك، في محفظتك، في جيبك دايما وانت ماشي، ان انت لو حطيت القرنفل تحت لسانك وانت ماشي بالعربية مش هيحصل لك الدوخة او الدوران اللي بيحصل اثناء السفر للعيال الصغيرين والكبار. طيارات، ترجعش بقى وانت في الطيارة، ما ترجعش وانت في السفينة، ما ترجعش وانت في العربيه. الناس اللي تبقى معايا عيال صغيره كل شويه يقعدوا يرجعوا لهم في العربيات وبيقلبوا ريحه العربيه، بتبقى حاجه صعبه جدا. القرنفل منشور عنه 69 دراسه، ليه 22 تاثير جيد للجسم، بيعالج 63 مرض. تعالوا نشوف كده ايه اشهر الدراسات اللي اتعملت للقرنفل، ورقه وقلم بقى، لان الموضوع ده مهم جدا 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 يعني. رقم واحد، الدراسة الأولى في 1 نوفمبر 2006. الدراسة دي اتعملت في الكويت، بتتكلم وبتقول إن زيت القرنفل فعال جدا في تخدير الجلد موضعيا زي بالظبط البنزوكين أو البنزوكاين. شوف، لما أنت كنت بتشوف الأفلام العرب القديمة وتلاقي ضابط يهجم على العصابة بتاعة المخدرات، وبعدين اللي هم يمسكوا البودرة بتاعة المخدرات، أول حاجة الضابط بيعملها يعمل إيه؟ اللي هو يحط صباعه في البودرة بتاعة المخدرات، وبعدين بعد كده يحط صباعه من البودرة على لسانه. لو ده حاجة كده معينة يبقى كده دي احتمال كبير جدا تكون دي مخدرات. هو الحقيقة الضابط ما بيحط على لسانه المخدرات مش عشان يدوقها زي ما الناس متخيلة، ده مش سكر بودرة. الضابط بيحط على لسانه المخدر ده عشان يشوف اذا كان لسانه مخدر ولا لا، لان اشهر المخدرات اللي بتعمل تخدير الموضعي اللي هو الكوكايين، او اللي احنا بنقول عليه باللغه العربيه الكوكايين، اما بتحط على اللسان بيخدر اللسان، فبالتالي بتقدر اللي انت تعرف كظابط اذا كانت دي احتماليه او شبهه وجود مخدرات من عدمه. طبعا هم بعد كده بياخدوا عينات ويودوها للمعمل بتاع الطب الشرعي، ومعمل الطب الشرعي بيؤكد اذا كانت دي مخدرات ولا لا، وبيأكد نوع المخدر. اول مخدر موضعي عرف على وجه الارض هو الكوكايين. الكوكايين بعد كده جه العلماء اكتشفوا مواد فعالة تانية شبه الكوكايين، بس فيها ميزة اللي هي ما بتعملش تأثير على الجهاز العصبي المركزي. ده بالظبط زي المخدرات الموضعية اللي بتستخدم في علاج الألم بتاع الحروق، اللي بتستخدم في علاج البواسير والشرخ الشرجي، اللي بتسكن الألم وبتخدر الألم موضعيا. المخدرات الموضعية دي كمان ليها فايدة تانية مهمة جدا جدا، إن البيوت ما يحصلش فيها طلاق. المخدرات الموضعية دي زي زيت القرنفل وزي البنسوكين والزيلوكين والحاجات دي كلها بيستخدمها المتزوجين عشان خاطر سرعة القذف. أنا بقول لك زيت القرنفل أحلى وأأمن مليون مرة. أنت ممكن تستخدمه كدهانة على القضيب قبل الجماع مثلا بنص ساعة ولا حاجة، وتغسل كويس طبعا قبل الجماع مباشرة. ممتاز جدا في اللي أنت تقدر اللي أنت تاخد وقت كويس في الإيه في القصة بتاعة الجماع دي. فما تستخدمش المخدرات الموضعية، أو لا قدر الله ما تستخدمش مخدرات عامة زي الحشيش أو الترامادول
او الادويه بتاعه الاكتئاب اللي ممكن تعمل اعراض جانبيه، انت ممكن تستخدم حاجه زي القرنفل او زيت القرنفل. هو امن جدا في القصه بتاعه الايه، في القصه بتاعه سرعه القذف. يبقى اول استخدام لزيت القرنفل لو انت استخدمته كدهان موضعي، الالم في الجلد مثلا، الم حرق، الم في الجلد عامه، التهابات في الجلد عامل الم شديد، لو انا استخدمت زيت القرنفل، زيت القرنفل بيخدر الجلد تخدير موضعي، فبالتالي ما يحسسكش بالايه، ما يحسسكش بالالم اصلا، ولا يحسسك بالايه، بالجلد اصلا. ده اول استخدام، واللي اتنشر عنه دراسه في الكويت في 2006. تاني دراسه في 1 يونيو 2017 في امريكا، ان القرنفل لو انت استخدمته بانتظام كشرب او كاستهلاك تحت لسانك بقى، بتستخدمه بانتظام، بيساعد ان الخلايا الدهنيه بتاعتك ما تكبرش، فبالتالي بيساعد ان انت ما يحصلكش سمنه. وينفع مع الناس اكتر اللي بيكونوا بيثبتوا عاوزين يثبتوا الوزن بعد اما انت اتبعت حميه نظام غذائي معين، زي الحميه بتاعه الكيتو او الحميه بتاعه الصوم المتقطع او الحميه منخفضه النشويات، ايا كان النظام الغذائي اللي انت بتتبعه. لو انت استخدمت القرنفل بانتظام هيساعد شويه اللي انت ما تزيدش في الوزن وترجع للزياده القديمه اللي حصلت لك قبل كده. ده تاني دراسه اتعملت في امريكا في 2017. الدراسه رقم 3 في 1 ابريل 2009، ان القرنفل، الدراسه اتعملت في الهند، ان القرنفل فعال جدا في تطهير الرئتين، وتعتبر كمضاد حيوي طبيعي قاتل للبكتيريا الممرضه اللي بتصيب الرئه، زي البكتيريا بتاعه الكليبسيلا اللي ممكن تعمل التهابات شديده جدا في الرئتين، وممكن تعمل امراض رهيبه في الرئتين بعد كده، زي الاعراض الجانبيه اللي بتحصل منها زي السد الرئويه وغيرها من الامراض اللي بتصيب الرئه. فانت لو عندك التهابات شديده في الرئتين، بتكح كحه شديده، كحه ناشفه، رحت للطبيب وشخص لك ان انت عندك ضعف في المناعه بتاعه الرئه، وبدا اللي هو يكتب لك مضادات حيويه، مع المضادات الحيويه انت ممكن تستخدم القرنفل. وده بيأكد كمان نقطه كده صغيره، اللي ناس كتير جدا من المدخنين لما بيستخدموا القرنفل تحت لسانهم بيحسوا براحه في صدرهم. يا جماعه تلاقيه بيقول لك انا ارتحت. خلي بالك القرنفل فيه ميزه كمان مهمه جدا، اللي هو بيريح الاعصاب بتاعه المنطقه بتاعه الجهاز التنفسي عندك، والامعاء والاعصاب بتاعه المريء، اللي بيكون بسبب الارتجاع بتاع المريء بتبهدل الدنيا وبتبهدل الاعصاب بتاعه المريء، وبتحس بالم شديد جدا في المريء وحرقان. وهنشرح الكلام ده برضه في الدراسات بتاعه النهارده. فالقرنفل جميل، بيريح اعصابك وبيطهر لك الجهاز التنفسي، وبيطهر لك اي مكان هو بيتحط عليه. الدراسه رقم 4 في 20 اكتوبر 2003، ان الهند فعال جدا في علاج البرود الجنسي لدى الرجال. تاني دراسة بتؤكد فعالية القرنفل يا جماعة في المشاكل الجنسية. الدراسة الأولانية إن زيت القرنفل فعال كعلاج موضعي في علاج سرعة القذف. الدراسة الثانية بتقول لك لا، أنت بقى كمان لو شربت القرنفل بانتظام، زي اللي أنت تحطه مثلا في الشاي بتاعك بانتظام، أو اللي أنت تشربه بانتظام، هيساعدك كتير جدا في التغلب على القصة بتاعة عدم الميول للي انت عاوز تعمل جنس او اللي انت عاوز تعمل جماع. الدراسات بتؤكد ان انت لو استخدمت القرنفل بانتظام فعال في علاج البرود الجنسي لدى لدى الرجال. في 2003 الدراسه اتنشرت. الدراسه رقم 5 في يناير 2005 في اليابان، ان القرنفل فعال في قتل الكانديدا اللي بتعمل البياض بتاع اللسان، وكمان الكانديدا اللي بتعمل ريحه في الفم والجوف مش لطيفه. يعني انت لما بتستخدم القرنفل بغض النظر اللي هو بيمنع القيء، لا ده كمان بيطهر لسانك، بينظف لسانك وبيطهره من الطبقه البيضاء اللي بتكون عليه. ده كمان بيساعدك اللي انت ريحه الفم عندك تبقى طيبه. انا كنت شرحت لكم قبل كده لو تفتكروا، قلت لكم وانا كنت في الهند كان الهنود متعودين بعد كل اكل بيجيبوا الكراويه ويحط عليها شويه ينسون ويحط عليها شويه شمر، ويخلطوهم مع بعض كده ويحطوهم في ايديهم كده، وممكن شويه سكر نبات بسيط كده، ويستخدموها ياكلوها بعد الاكل كده، يمضغوها عشان بيخلي ريحه الفم جميله جدا، بيمنع الانتفاخات بتاعه البطن، بيقوي الهضم جدا. فبالتالي بعد الاكل يعني محدش يتاذى. لو انت مثلا اكل مثلا بصل توم بواقي الكلام ده، محدش يتاذى من الريحه بتاعه الفم عندك. الدراسات كمان بتقول لك هنا كمان اهو ان القرنفل بيعالج جذريا ريحه الفم الكريهه لو سببها الكانديدا. طبعا في حاجات كتيره جدا يا جماعه، وما نيجي نعمل التجميعات بتاعتنا بعد ما نخلص المفردات بتاعه النباتات الطبيه،
بتعالج القصه بتاعه رائحه الفم الكريهه، وانا كنت شرحت الكلام ده في الحلقه بتاعه البقدونس، ان الكلوروفيل او اليخضور او دم النبات، اي نبات طبي بيكون لونه اخضر وانت بتاكله، زي البقدونس زي الجرجير زي الشبت، الحاجات دي كلها ما انت بتاكلها عشان فيها كلوروفيل او يخضور، اليخضور او الكلوروفيل بيمتص الريحه الكريهه. برضو الاقراص بتاعه الفحم نفس القصه، بتعالج الانتفاخ وبتمتص الريحه الكريهه. فانت لو عندك رائحه كريهه في الفم، عندك لسانك لونه ابيض بسبب العدوى بتاعه الكانديدا، انا بنصحك ان انت تستخدم القرنفل، طعمه جميل جدا، هيطهر لك الجهاز الهضمي ويقتل لك الكانديدا وتخلص من القرف ده خالص. طيب الدراسه رقم 6 في 28 فبراير 2015 في السعوديه، القرنفل والقرفه فعالين جدا في التهابات حوض الكلى. لو انا عندي صديد مزمن في الكليتين، انا كنت اتكلمت في الحلقه بتاعه الشمر وقلت برضه الشمر من النباتات الطبيه الفعاله في علاج التهابات حوض الكلى والصديد بتاع الكلى والبكتيريا اللي بتصيب الكلى وبتعمل فيها مشاكل مزمنه. ضيف على الشمر النهارده القرنفل، وكنا برضو اتكلمنا في الحبه السوداء عن القصه دي. فانت كده لغايه دلوقتي عندك 3 نباتات هم بيعالجوا الصديد بتاع الايه بتاع الكلى، القرنفل، الحبه السوداء، ومعاهم كمان الشمر. وانا كنت اتكلمت برضه في الحلقه بتاعه الزعتر عن ان الزعتر من النباتات الطبيه اللي بتطهر الكليتين. يبقى احنا كده ماشيين معاك واحده واحده اهو. اما هنيجي نتكلم بقى في الامراض بتاعه الكلى ونقول ازاي نطهر الكلى، هنتكلم عن ال4 نباتات طبيه اللي انا ذكرتهم النهارده دول. 1 مايو 2009 الدراسه رقم 7 اتعملت في تايلاند ان القرنفل قاتل للميكروب الحلزوني. شوف، القرنفل مرتبطه ارتباط وثيق جدا بالجهاز الهضمي. اي مشاكل في الجهاز الهضمي زي مثلا الارتجاع والحموضه بتعمل الم رهيب جدا في المريء، الم لا يمكن ان يتحمله بشر. القرنفل فيه ميزه اللي هو مش بس بيطهر لك الجهاز الهضمي وبيقتل بقى كمان الكانديدا الوحشه من فوق من الفم، وبعدين ينزل عند الميكروب الحلزوني ويدمر الميكروب الحلزوني ده، غير خلي بالك اللي هو ليه كمان تاثير على البكتيريا الضاره اللي بتصيب كمان القولون. بس انا ما رضيتش اجيب الدراسات دي عشان ما نطولش الحلقه دي اكتر من كده، الا انه كمان بيقتل الميكروب الحلزوني. يعني انا لما اخد فص القرنفل او اخد مسمار القرنفل تحت لساني، المريء بتاعي هيرتاح لان الالم الرهيب اللي عندي في المريء هيروح، وكمان القرنفل هينزل على المعده هيطهر لي الميكروب الحلزوني اللي موجود في المعده، او الجرثومه بتاعه المعده اللي بتكون موجوده في المعده وبتعمل مشاكل في المعده، كمان بتكون موجوده في الامعاء وبتعمل التهابات مزمنه في الامعاء وفي القولون وبتعمل انتفاخات رهيبه والتهابات شديده في القولون. انا عاوزك ان انت تشرب القرنفل وتستفاد منه. يعني القرنفل جميل وسهل ومتاح في كل حته، وحطه دايما في جيبك زي ما احنا قلنا قبل كده. هات ورقه اللبان السماره وحط فيها شويه قرنفل، شويه حبه سودا، شويه شمر، شويه ينسون. دي نباتات طبيه جميله لازم تكون موجوده عندك في كل بيت. زي ما انت بتعمل صيدليه عندك بيكون عندك فيها المسكنات وبيكون فيها المضادات الحيويه، الحاجات الاساسيه عندك في الصيدليه المنزليه، انا عاوزك برضو في مطبخك يكون عندك النباتات الطبيه الاساسيه اللي انت دايما بتستهلكها بانتظام وبتشرب منها بانتظام عشان تفيد جسمك. احنا عاوزين نغير بقى الايه، نغير الفكر بتاعك بحيث ان انت تمشي بطريقه اجمل لحياتك. اتمنى ان تكون حلقه القرنفل النهارده عجبتكم. يا ريت بعد اذنك ان انت تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، تفعل زر الجرس، ما تنساش ان انت تشير الفيديو على الفيسبوك وعلى جروبات الفيسبوك، ما تنساش ان انت تشير الفيديو على الواتساب وعلى جروبات الواتساب. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.